صابر، عبد الرحمن محمود، شيكو. بتأسف لك، مهما كان ليك فضل عليا، رغم أي موقف وحش، أي علقة، أي أمر، أي نهي، أي شخط، أي ضرب، أي حاجة، أي حاجة. أنا بتأسف لك، الله يكون في عونك. حسيت بغلط، فهمت قسوتك عشان رضا عن القلب طلب، أتاري مش عايز تداري إن الدنيا مش مطب وصلة، أصل شرف إنك تبقى أبويا مع كل خلاف. وكل حوري معرض كل عاوزك احسن مني، الصفحة جديدة من قلبك وخدني. بتأسف لك مع كل غلطة كبيرة في السن، بتوعي برضه طفلك مش هسيبه، لا اتمسكت بيه هو بعيبه قدام كل الناس تدافع عني، حتى لو وصلت بايده غلط. لما مسكت بيه اصدمني بس كسبت انت بنت، لما ردت الدنيا هو الواحد جه وشلته لسه هتاني عدم وجودك، انك كنت بتشقى وكذبك ده مش تعبان، ده كل حاجة لينا حتى واحد جسمك. أبوك وصوحي كذا دور في شخص واحد، ألف كذا بتظهر مع لفة العين، بكتب لك مع كل سطر وتجميل من جمالك، مش بتعاين وتقول أنا ياما شايلك، شايفك بتكبر وحاطط أمرك في ابنك، حلفت نمسك وخلي حلمي يبقى طلقك، مع كل طلع الشمس سامع دعوات بالحمس، بعمل نفسي نايم خدت منك ألف درس. أبوك وصوحي كذا دور في شخص واحد، ألف كذا بتظهر مع لفة العين، بكتب لك مع كل شخص والتجميل من جمالك، مش بتعاين وتقول أنا ياما شايلك. بتأسف لك يا ليه شايف اسمك، كان نفسي تبقى جنب أحسن ما يحكولي عنك. بتأسف لك مع إننا ما عشناش كتير مع بعض، لو أضعف مش بلاقي حد يشيل. بتأسف لك عشان مش بفتكرك، عشان طومت الدنيا وخداني بعيد عنك، بحاول أبقى زيك من حاجة وقيم عليك، مش عارف أبقى ربعك مع إني مش صديق، مع إني مش تكون واجعلني في قبرك وأكون ابن صالح اللي في الأغلب مخاطرك. بتأسف لك أنا بعترف لك، مهما بعت أثبت لك إني راضي من ظهرك، وهكون قد المسؤولية إني سبت عليا أو عدلت بإنها مش هيكتب فيا. يا أبويا صدقني مع الوقت حسيت لك إنك لو عايش دلوقتي هتبقى فخور بيا. قبل الطوفان ابن نوح عرف إنه بنطق والطرباس إيد أبوه، قال له بلاش تكون تعبان، أنا كنت قاسي أوي جدتي الدنيا وسبتك، بس لما الحمل زاد عليا عرفت إنك هو ساعات بنتخانق وساعات مش بنفهم بعض، بس اللي نفهمه يابا إنك تقدر قلوب الأرض، وإن اللي بقى وإن المسؤولية صعبة لدرجة إن عاوزك تبقى بس ليا. بتأسف لك على كل مرة فيها كنت بسألك على كوني ابن تاني غير اللي أنت قصت ابنك. بتأسف لك يا اللي فاكرك مع منسيني فكرك، يا اللي الناس قالت برغم الفرق الشكل إن أنا مش جالك. بتأسف لك أنت عملت اللي عليك ويمكن أكتر، لو كنت مكانك شايل نفس الشيء ما كنتش هقدر. نسيت بدون مقابل، شكرا على اللي فاضل، شكرا عليك وشكرا إنك خلاص.